Coucou les filles, voilà la deuxième partie نتاع les rouges à lèvres، تاع les swatchs تاع les rouges à lèvres. هاد les rouges à lèvres تاع tous les jours à petit prix، ماشي غاليين بزاف، فيهم اللي ملاح البنات، وراح نعطيكم les prix تاعهم، les marques تاعهم، وتانيك وين مخدومين. وهادو البنات على بالي ماشي les originaux، ماشي original، donc نتوما هادو spécialement لاصحاب الدخل المحدود، les étudiantes، parce que même انا كي كنت نقرا ما كنتش نشري rouge à lèvres تاع 100,000، impossible نشري rouge à lèvres. شكون يعطيني الدراهم باش نشري rouge à lèvres تاع 100,000؟ 100,000 كنت نقضي بها حوايج واحد اخرين. تاني المراة اللي عندها دراري، وحده متزوجة عندها دراري، ما تقدرش تشري rouge à lèvres تاع 100,000، à part ولا كان لاباس بها يعني. donc هادو spécialement لاصحاب الدخل المحدود. جبت لكم هاد les rouges à lèvres البنات، vraiment والله العظيم كاين اللي شابين، كاين اللي يعني ما ينشفوش les lèvres تاعكم، وكاينين اللي ماشي شابين، راح نهضر لكم عليهم. وان شاء الله باذن الله راح ندير لكم تاع la marque، y a pas de souci، عندي تاع la marque وراح نوري لكم تاع la marque باش تديو une idée، باش تعرفوا واش تشريو والارقام اللي يعجبوكم. Voilà، ريحوا معايا البنات حتى la fin تاع la vidéo تاعي هكذا باش تشوفوا les numéros. نبداو باول واحد واللي هو هذا نتاع Ever Beauty. هذا تاع Ever Beauty البنات، le numéro نتاعو voilà 229، تاع مخدوم في دبي، تاع دبي هذا كما راكم تشوفوا، هاولي كاتب لكم دبي. كنت شريتو 20,000، الرقم نتاعو عطيته لكم، voilà le swatch نتاعو. هذا البنات يجي علامة في les lèvres، ما يبينش، تقدروا تستعملوه كل يوم، يعني ما يبينش بلاك دايرة rouge à lèvres، يبان flashy هكا من البعيد. و le prix تاعو يوالم كامل الناس. هذا تقدروا تلقاوه حتى 10,000 عند بازار العلمة عنده، mais صراحة عنده des rouges à lèvres شابين، عنده des bons prix. Donc تاني واحد واللي هو تاع Ever Beauty تاني، كنقعدو في la même marque، ما راهش، pardon، voilà la caméra. هذا اللي يجو دايرين كيما تاع Bourjois، كنت وريت لكم une fois تاع Bourjois. هذا البنات غالي، ان شاء الله راح نهضر لكم عليهم. Le numéro تاعو 253، تانيك هذا مخدوم في دبي، تاع دبي، وما ينشفش les lèvres، وتانيك يرطب les lèvres، وتانيك la couleur تاعو نتاع كل يوم. ان شاء الله راني نسوتشي لكم مليح باش ما تزعفوش عليا البنات، parce que نقعدو دائما نتعلموا. Voilà، هاد la couleur vraiment تعجبني، ما راحش نكمل مع هادي، vraiment تعجبني la couleur تاعو هذا، parce que ما تجيش باينة. تاع Ever Beauty كامل les couleurs تاعهم يعجبوني. هذا le premier وهذا le deuxième. Le prix تاعو البنات شريتو 20,000 تانيك. نروحو تاع Huda Beauty. Huda Beauty le numéro نتاعو ما راش كاتبين le numéro تاعو. هذا وين مخدوم؟ مخدوم made in Italy، ويجيبوه من دبي هو تاني، ما عندوش رقم. بصح هذا كنت وريته لكم une fois وما سواتشيت، ما درتش le swatch مليح وزعفتوا عليا بزاف، قلتوا لي راكي خايفة على les produits. والله ما خايفة على les produits، ولا juste ما كنتش نعرف نسواتشي، هذا ما كان. كاين اللي قالت لي هادو تاعك ولا راكي مسلفتهم؟ شكون يسلف الماكياج يرحم والديكم؟ هذا تانيك ما يبينش البنات، ما يبانش، ونستعملوه كل يوم، يعني في العمل ولا في خرجه هكا خفيفة، ويدير 20,000 حتى هو. هادو كاين بزاف تاع les choix فيهم، بزاف تاع les couleurs. نروحوا لي موراه تاع Kiss Beauty. هذا الصراحة ما على باليش وين نخدم، normalement نخدم في الصين. رقم تاعو 5. هذا شوية ناشف البنات، هذا باش تستعملوه لازم vraiment un bon baume à lèvres. كيما قلت لكم رقم 5، ويبان شباب كي ديروه في les lèvres، يبان شباب. بصح اللي عندها les lèvres تاوعها ناشفين ما يولمهاش، à part oui تعجبني تانيك اللي فيه les lèvres هنايا، à part ويلا دارت le baume à lèvres. Voilà la couleur تاعو. نروحوا لي مورا هذا تاع ال Note، كنت درت لكم عليه la dernière fois le swatch وما عندوش الرقم، وقيلا طار له الرقم نتاعو. وهذا جاي شوية ناشف تانيك، داير كيما تاع Kiss Beauty، ماشي كيما هذا اللي وريته لكم البنات. هذا اللي جاي foncé، هذا vraiment رطب. Par contre هذا شوية ناشف، mat شوية بزاف، mais la couleur تاعو شابه، لكن ما يوالمش اصحاب اللي عندهم les lèvres ناشفين حتى دير un baume à lèvres. بصح شوفوا les couleurs البنات شحال شابين، يهبلوا les couleurs تاعهم، تقدروا تستعملوهم كل يوم. عندنا هذا تاع ruby rose. كاين وحده قالت لي ما نقولوش ruby rose، نقولوا ruby rose. المهم فهمتوا البنات، ruby rose، ruby rose، والله مانيش عارفه، l'essentiel تفهموا عليا سمراني نهضر. Donc هنا هذا 108 الرقم نتاعو، وجاي mat حتى هو، بصح ماشي mat اللي ينشف les lèvres. يعني هذا عجبني، كنت سواتشيتو la dernière fois تانيك. Voilà la couleur تاعو البنات شحال شابه، شحال شابين تاع كل يوم. وانا كنت شريتو 25000 ولقيتو 15000 كما قلت لكم عند بازار العلمه، عنده les rouges à lèvres bon prix. هادو نتاع ماريبل XXL matte lipstick. الرقم نتاعو كانت واحد الاخت chaque fois تسقسيني على الرقم نتاعو، وانا والله ما شفت les commentaires، كانوا vraiment عندي problème تاع commentaires، حتى اللي سقمتو في ال réglage. هذا الرقم نتاعو 107. هذا made in PRC، يعني في تاع الشين، نتاع la Chine. هذا ماشي mat بزاف حتى هو، ولكن اللي عندها les lèvres نتاعها ناشفين تستعمل un baume à lèvres قبل ما تستعمل هذا، وما ينشفش الشوارب هادو البنات، ماشي كيما les lipsticks الاخرين اللي وريتهم لكم، ما ينشفش هذا الشوارب. وكاين هذا نتاع ماريبل تانيك 105، وحتى هو مخدوم في الصين. Donc عندنا الاخرين مخدومين كاين اللي في l'Italie، كاين اللي في دبي، كاين اللي في الصين. Voilà هذه la couleur تاعو، هاوليك البنات. لكن يبقى نتاع ايفر بيوتي c'est les meilleurs صراحة، من ناحية الرطوبيه هما المخيرين. عندي اخر هذا نتاع نيكس، هذا والله ما على بالي وين مخدوم، نشوفه، لكن واقيلا حتى هو في الصين. لا هذا made in Taiwan، fabriqué à Taïwan، في تايوان هذا مخدوم. Donc هادوك الصين ومشتقاته. هذا البنات ما ننصحكمش به، هذا الا لقيتو اللي مخدوم في la Turquie شريوه، بصح اللي مخدوم في، انا ما قريتش وين مخدوم كي شريتو. هذا vraiment ناشف، la couleur تاعو شابه، بصح شوفوا déjà، شوفوا كيفاش راه يبان، la couleur تاعو ناشفة وما يجيش شباب بزاف. انا كي شفتو هكا بان لي شباب، من بعد ما عجبنيش تاع الصح. هادو هما les couleurs البنات. هاد les rouges à lèvres ما كاش لي dépasser 25000، هادو ماريبل 25000، والباقي كامل 20000، وهذا تاع كيس بيوتي 10000 ماشي 20000، انا نسيت le prix تاعو. هادو هما les couleurs. Voilà. وان شاء الله يا حباباتي، ان شاء الله يا ربي راح ندير لكم un swatch على les rouges à lèvres originaux، وان شاء الله هاد les couleurs عجبوكم، ولا ما عجبوكمش bien sûr انا نستنى النقد نتاعكم، ماذا بينا على النقد البناء ماشي النقد الهدام، ماشي السبان، parce que des fois يجوني السبان صراحة نقعد مخلوعه، الناس كيفاش تقدر تسب وتروح. ربي يهدينا. المهم البنات تبقاو على خير، à la prochaine vidéo، وان شاء الله la vidéo تكون عجبتكم وما نكونش طولت عليكم. تبقاو على خير.